So I first discovered Python as an undergraduate at MIT, a computer science student. And when I found it, I was like, oh my God, I guess this must be what it feels like for a musician or a violinist to pick up a Stradivarius, or for a chef to discover the perfect knife. I can't cook, but that's like what I imagine it to be like. But it was so intuitive and it was so beautifully designed. And it showed incredible empathy for its users, the developers, and it always just worked. مرحبا بكم. معكم رحال من مجتمع بايثون العربي. في حلقة سابقة تكلمنا عن السبب وراء كون لغة بايثون تحظى بكل هذه الشعبية مؤخرا. في هذه الحلقة سنتحدث عن الأشياء المذهلة التي يمكنكم تحقيقها باستخدام هذه اللغة. Flask is a framework for Python that just gives you some library code that you can use freely in your own applications, and it just makes it ultimately a little easier to get your work done and build the thing you want to build, as opposed to having to reinvent the wheel again and again like people before you. بايثون تستخدم بشكل واسع في بناء تطبيقات الويب التي تتطلب كفاءة عالية، مثل محركات البحث وخدمات بث الوسائط. لهذا السبب تحديداً جوجل اعتمدت على بايثون في جزء كبير من بناء محرك بحثها، وتستخدمها حالياً بشكل كبير في اليوتيوب. في الواقع عزيزي المتابع، الخوارزمية التي رشحت لك هذا الفيديو والخوارزمية المسؤولة عن بثه مكتوبتان بالكامل بلغة بايثون، بالاعتماد على مكتبات وأطر عمل مثل فلاسك، جانجو وويب. يمكنك إنشاء مواقع وتطبيقات تعمل على خوادم الويب بكفاءة عالية. فإنستغرام، نتفليكس، سبوتيفاي، كورا، بنترست، دروب بوكس وريدت كلها تم بناؤها بلغة بايثون، ومعظمها يستخدم جانجو. And so we developed three different pipelines, imaging pipelines based upon three different software. DiffMath is a very old software that was developed primarily around this clean imaging. And then EHT Imaging and Smiley were two libraries written in Python that were developed recently specifically to handle the challenges for the EHT. لا توجد لغة برمجة تلقى القبول في الأوساط العلمية مثل لغة بايثون. ففي علم الفلك كل من ناسا ومحطة الفضاء الدولية تستخدمان بايثون لمعالجة البيانات وبرمجة الروبوتس. بايثون يكفيها شرفا في هذا المجال أنها هي اللغة التي استخدمت لالتقاط أول صورة للثقب الأسود في التاريخ. أما في فيزياء الجزيئات فمصادم الهيدرونات في مختبرات سيرن العالمية يستخدم بايثون لتحليل التجارب، وتستخدم بايثون أيضا في المجال الطبي للكشف عن الأمراض والأوبئة وتطوير الأدوية. أشهر المكتبات والحزم البرمجية في مجال الحوسبة العلمية هي نمباي، أستروباي، بيوبايثون، بانداس، سايكوباي، ساينتيفيك بايثون وسايباي. إذا كنت تشتغل في المجال العلمي وتستخدم لغة بايثون في أبحاثك، أخبرنا في التعليقات أسفل الفيديو. If people think that they can be more productive using C++, good luck to them. I mean, it depends on what you're doing. I mean, as far as I know, something like TensorFlow is actually inside, mostly written in C++. But to use it, you use Python. So I think the two languages complement each other and should not be seen as sort of competitors or alternatives. هذا المجال أصبح يتكلم لغة بايثون، فأكثر من 90% من الكورسات الموجودة حالياً عن الذكاء الاصطناعي هي بلغة بايثون بفضل مكتبات مثل tensorflow وكيراس التي طورتهما جوجل، وبايتورش من الفيسبوك وإمكس نت من شركة أمازون، وأيضاً لا ننسى scikit-learn. أفضل وقت لتعلم الذكاء الاصطناعي كان بالأمس، وثاني أفضل وقت لتعلم الذكاء الاصطناعي هو الآن. فماذا تنتظر؟ إذا كنت مهتما بهذا المجال أنصحك بتفعيل الجرس ليصلك كل جديد عن الذكاء الاصطناعي. شركات عملاقة مثل أكتيفيجن تستخدم بايثون لتسريع عملية تطوير الألعاب واختبارها، كما تستخدمها أيضا لبناء أنظمة كشف الغش وتحسين تجربة اللعب أونلاين. إلا أنه يجب توضيح مسألة مهمة ألا وهي أن بايثون ليست لغة أساسية في هذه الصناعة، رغم أن محركات الألعاب الكبرى تدعمها. هناك مكتبات خاصة بتطوير الألعاب في بايثون مثل بايجيم، بايجليت
وباي اوبن جي ال. Good morning, Jarvis. Good morning, Mark. It's Saturday, so you only have 5 meetings. جارفيس في جزء كبير من برمجته يعتمد على بايثون، حيث أنها ثاني أكثر اللغات استخداما في الIoT Internet of Things، ولا تتفوق عليها في هذا المجال سوى لغة الجافا فقط، لأن هذه اللغة تستخدم في هواتف الأندرويد ومعظم الأجهزة القديمة. لمن لم يسمع من قبل بإنترنت الأشياء، فهو الجيل الجديد من الإنترنت الذي يتيح التفاهم بين الأجهزة المترابطة مع بعضها، مثل الأدوات والمستشعرات والحساسات وغيرها من الأجهزة التي نملك في منزلنا أو في أماكن عملنا. من المتوقع أن يعتمد عليه أكثر من 83 مليار جهاز عالميا بحلول سنة 2024 حسب دراسة أجرتها جيوبير ريسيرش. يمكن استخدام بايثون لإنشاء تطبيقات سطح المكتب التي تعمل على كل أنظمة التشغيل المختلفة بدون الحاجة إلى تعديل الكود. بفضل أطر العمل الموجودة باللغة يمكن إنشاء تطبيق واحد يعمل على الحواسيب وأجهزة الجوال، بل وحتى أجهزة الراسبيري. أشهر هذه الأطر والمكتبات باي كيوتي، كيفي وبايسايد. من أكثر الأسئلة التي تردنا منكم: هل يمكن بناء تطبيقات الأندرويد والآيفون ببايثون؟ الجواب هو نعم، ولكن للأسف لا توجد بيئة تطوير كاملة مثل فيجوال ستوديو وأندرويد ستوديو تسمح بذلك، وبالتالي فالحلول الموجودة حاليا لا تستفيد من قوة لغة بايثون بالكامل. إلا أنه رغم هذا هناك من تمكن من تطوير بعض التطبيقات المعقدة باستخدام كايفي. إن كنت تتابعنا عبر الفيسبوك فلا شك أنك تعلم أننا نشارك الكثير من الأمثلة حول هذه التطبيقات. حين تفكر في أتمتة المهام الروتينية المملة، فأول لغة ستخطر ببالك هي لغة بايثون. من يدري؟ ربما تستطيع أتمتة كل مهامك اليومية في العمل وترك بايثون تقوم بها عوضا عنك، كما فعل هذا الرجل. Earlier this year, Reddit user CS-NL posted this question to the internet. Reddit: My friends call me a scumbag because I automate my work when I was hired to do it manually. Am I? CSNL was hired to do manual data verification and fixing on this gigantic Excel table, rows and rows of it. He was hired in this department of a bunch of people whose job it was for 8 hours a day, 5 days a week, to just do this to a giant Excel table. And they were pretty good at it. The typical daily output was 6 to 10 records a day with about 90% accuracy. Now, CSNL knew some basic programming, so he wrote a computer script to literally do his entire job for him. The script that he wrote completed over 1,000 records a day with 99.7% accuracy. He replaced an entire department in a weekend of coding. بالمناسبة، يوجد كورس ممتاز جدا عن أتمتة المهام الروتينية بعنوان How to Automate the Boring Stuff with Python. سأضع الرابط في الوصف. لا يمكن أن نتحدث عن الحماية واختبار الاختراق دون أن نذكر بايثون، فهي اللغة المفضلة لدى الهاكر، ويصنف الخبراء بأن اللغة رقم 3 في هذا المجال بعد لغتي C و C++. من المكتبات المثيرة للإعجاب في هذا المجال Pound Tools، SkiPy وInPacket. هناك الكثير من المجالات التي لم نتطرق لها بشكل مباشر في هذا الفيديو، وتركنا لك حرية استنتاجها عزيزي المشاهد. على سبيل المثال مجال علم البيانات ومجال الشبكات والأنظمة المضمنة. أيضا من الأمور الجديدة التي لاحظناها مؤخرا استخدام لغة بايثون لتعليم البرمجة للأطفال. باختصار، إذا تعلمت لغة بايثون وأتقنتها يمكنك فعل الكثير بها. الأمر أشبه بتعلم الكثير من اللغات في وقت واحد. قبل أن أودعكم أريد أن أشكركم على كل هذه التعليقات التي تصلنا منكم يوميا. بفضل دعمكم سنكون قادرين على الاستمرار. نشجعكم على الانضمام إلى حسابنا على باتريون والمساهمة في إنتاج الحلقات ليستمر البرنامج، وشكرا لكم.